السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ Ça va، الحمد لله. عندي قهوة في الجاج. Alors pour la fin de 2012، هذه اللي هذا العام اللي فات، جيت نقول لكم bonne année 2013. ان شاء الله هذا العام يكون bien par rapport ل 2012. كاين اللي 2012 خرج عليه، ان شاء الله 2013 يكون bien pour lui، وكاين اللي 2012 كيما حنايا، كيما انايا تناك 2012 مدرح. Alors 2013 ان شاء الله يكون كاين شغل progression، يكون كاين، مانيش عارف انايا، un changement radical. هذه هي. Alors bonne année كاع les amis وكاع les gens تاع فيسبوك وكاع الناس اللي يعرفونا وكاع الناس في ال monde entier، bonne année 2013. السلام عليكم، اللقاء. هذه في خاطر مدامتي. هيا الى اللقاء.